أرنب مغرور مرة شاف السلحفاة، قالها صباح النور، كيفك؟ قالت له صباح. قالها شو رأيك نعمل أنا وياكي سباق، واللي بيكون الأول يبقى بالمهارة فاز. قالت ما عندي مانع، يلا نبدأ يا أرنوب، رح أجتهد وأتابع وأوصل قبلك يا حبوب. صار يضحك هالأرنب ها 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 ها. بدأوا السباق الأصعب وبسرعة بعد عنها. شاف حاله سبقها شوية، قال خليني أنام، نام نومة هانية والسلحفاة صارت قدام. شدت حيلها السلحفاة وبسرعة كبيرة مشيت، قطعت كل المسافات من قبل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك وأن تفعل زر الجرس وأن تشتركوا معنا في القناة ليصلك كل ما هو جديد.